صارت عركة بين منو ومنو؟ بين محافظ واسط، ميسي واسط يصيحوا له، نزل هو وكرشه يلعب طوبة بالانتخابات، وهو لاعب طوبة بالمحافظة وبايقها. ويا من العركه؟ ويا شيخ عدنان. تمام؟ تعاركوا. ليش؟ لانه شيخ عدنان سوى، جاب قطعه وكتب عليها I love you واسط وحط فوقها اسمه. تمام؟ منو زعل؟ زعل المحافظ، اعتبر انه هذه دعاية العدنان، حتى شنو؟ حتى يقول انه انا اللي دا اعمر بالمحافظة. تمام؟ لما زعل هذا سوى هذا. انطوني الفيديو. اي شيخ عدنان، انا من حي الديرة. تعال. تعال. تفضل. صبها صبها صبها. والله العظيم اللي فلها. هاي القطعة، وقف وقف، هاي القطعة شوفوها، اعطيني اياها بدون صوت. هاي القطعة I love you واسط، اي I love you واسط، هدية عدنان الجحيشي. تمام؟ اجى البارحة المحافظ هياته شالها وشمرها بالزبالة. عدنان الجحيشي، ترى انا طباب خير والله، بس دا اقول لك خاف ما قالوا لك وخاف ما وصلوا لك اياها. سووا له tag لعدنان الجحيشي اللي هدد وقال انت عدنان، انا عدنان، والله شقه ويوصل يمه والله ما ترى ما شقيته انت للمحافظ، والمحافظ شالها ذبها بالزبل. وابشرك، انت قلت اني مو عدنان اذا خليته محافظ، ترى بعده محافظ. وهذا همين ابشركم هم حرامي، فحرامي تعارك ويا حرامي، وهاي النتيجة، صورهم ولافتاتهم بالزبالة. قرة عينكم يا شعب.